طائرات شبيحة الأسد. الله أكبر. أسقطنا اليوم في صبيحة نهار الله أكبر. 30/8/2012 في مدينة أبو ظهور طائرة حربية ميج 23. صور العلم صور العلم. تم إسقاطها بعون الله تعالى من قبل كتائب شهداء سوريا. قديش أبو خالد؟ كتائب شهداء سوريا. هذا رقم الطيارة. سجل له الرقم. سجل له الرقم. 271. يوم بعون الله تعالى. الحمد لله رب العالمين.